إصابة صاروخية مباشرة لسفينة شحن أمريكية في خليج عدن، أعلن الحوثيون مسؤوليتهم عنها. نفذت القوات البحرية في القوات المسلحة اليمنية بعون الله تعالى عملية عسكرية استهدفت سفينة أمريكية في خليج عدن، وذلك بعدد من الصواريخ البحرية المناسبة، وكانت الإصابة دقيقة ومباشرة. دلعت النيران على متن السفينة التي تبعت رحلتها دون أن تطلق نداء استغاثة، فيما اعتبر الحوثيون الحادث رداً على الغارات الأمريكية والبريطانية الأسبوع الماضي. إن القوات المسلحة اليمنية تؤكد أن الرد على الاعتداءات الأمريكية والبريطانية قادم لا محالة، وأن أي اعتداء جديد لن يبقى دون رد وعقاب. وذلك بعد أن قالت بريطانيا إنها ستواصل إضعاف قدرة الحوثيين على إثارة العنف في البحر الأحمر. أنا لا أتخذ قرارات بشأن استخدام القوة باستخفاف، لهذا السبب أؤكد أن هذا الإجراء تم اتخاذه دفاعاً عن النفس. لقد كانت ضربة محدودة وليست تصعيدية، كان رداً ضرورياً ومتناسباً على تهديد مباشر لسفن المملكة المتحدة وبالتالي للمملكة المتحدة نفسها. من جانبها نددت الحكومة اليمنية بالهجوم، معتبرة أن الحوثيين يسعون لجر البلاد إلى ساحة مواجهة، الرأي الذي تؤيده أصوات يمنية كثيرة في المجتمع الأسترالي. الجالية دائما كانت ضد إدخال اليمن في أي حروب إضافية. اليمن مزقتها الحروب اجتماعيا واقتصاديا، ودائما ما كنا نبحث عن حلول لهذه الأزمة وخروج اليمن من هذا المأزق التاريخي. إدخال اليمن في حروب جديدة إقليمية وحتى مع دول عظمى يعد انتهاكا لحقوق الشعب المنهك أساسا من الحرب القائمة منذ 2015. مغلب من نعرفهم في الجالية وهم كثر والأكثرية ليسوا موافقين على هذه المغامرات الغير محسوبة من قبل ميليشيات الحوثي. 6 ناقلات نفط على الأقل حولت مسارها بعيدا عن جنوب البحر الأحمر أو توقفت قبل دخوله منذ مطلع الأسبوع الجاري. من يفكر في الشعب ومعاناته ومستقبل أجياله يجب أن يكون الشعب اليمني رقم واحد بالنسبة له. الشعب اليمني في هذه المرحلة غير قادر على تحمل تبعات هذه الحرب. الشعب اليمني منهك 40 إلى 50% على حافة المجاعة. اتخاذ مثل هذه القرارات الطائشة أعتقد ليست وطنية بالمطلق. ما يفكر به الحوثي أعتقد هو فقط بعض المكاسب السياسية من هذا الموقف. مع كل استهداف يؤكد الحوثيون أنهم يستهدفون السفن المتجهة لإسرائيل فقط والتي لا تستجيب لنداءات التحذير. فارس زخور، SBS عربي نيوز. الاثنين إلى الجمعة 8 مساء على SBS World Watch وعلى On Demand.